بالنسبه للاحداث اللي حصلت في ماتش البرج في دوره الترقي، وان الفريق الماتش اتحسب عليه 2-1 برغم ان هم جابوا جون التعادل والحكم حسب الجون ورجع في قراره. بعد كده حصل شويه خناقات في الملعب كده، هم مش شويه الصراحه، هم كتير. انا كل القصه دي ما تشغلنيش، لكن انا عايز اقول كلمتين واتمنى الناس تسمعني وتفهمني. اول حاجه، معنى ان انت ما حققتش الهدف اللي انت عايزه يبقى انت كل اللي عملته راح على الارض. بالعكس، ده بيكون تجهيز للي هيحصل لك الفتره الجايه، ايا كان اللي هيحصل من اتحاد الكوره، ايا كان الفريق هيصعد ولا لا. الفريق السنه دي بعناصر معظمها شباب، وبتجميع فريق في فتره قصيره، ومدرب صاعد وبامكانياته قليله جدا قدر يظهر على الساحه، قدر يكون اول مجموعته في مجموعه قويه وفيها فرق بتنافس من سنين السنين، وحتى في دوره الترقي كان منافس قوي، ظهر لعيبه كتير في الفريق ان شاء الله يكونوا في اماكن كويسه، وكل الناس عملت اللي عليها وما قصرتش. وان كان في تقصير في بعض الامور ده اكيد راجع ان مفيش توفيق، الموضوع كان فيه خير كتير يتبنى عليه للسنين اللي جايه. ارسنال السنه دي ممكن ما ياخدش الدوري للمره الثالثه ولا الرابعه اللي يطلع فيها مركز تاني، لكن شوف ارسنال قبل الثلاث اربع سنين دول كان جاي منين او كان فين، وعاجلا ام اجلا هيحصد الثمن ده. اما الحاجه التانيه اللي انا عايز اقولها فانا الصراحه مش فاكرها. متنساش تصلي على النبي وسلام.